مراته بتعمل نفسها تمثال في محل الملابس عشان تختبر جوزها، وبيجي جوزها فعلا وبيكون معاها واحده وبتقول له كويس اننا جينا مكان بعيد عن مراتك، وبتبص على مراته بتحس انها مش تمثال فبتتصور معاها عشان عجبتها وبقول لها يالك في الفستان ده، وبتقول له بس ده ب 3000 دولار كتير عليا، وبقول لها ما فيش حاجه كتير عليكي، وبعد ما بيمشوا بتتضايق جدا عشان حرمها من كل حاجه وجاب لها هي فستان ب 3000 دولار، فلما بيروحوا يدفعوا بتقعوا في الكراتين وبتزقهم، ولما البياع بيروح يعدلها بتروح بسرعه عند الفستان اللي اشتراه وبتفضل تقص فيه وبتقول عشان بعد كده تحترم نفسك، وبترجع مكانها بسرعه، وبعد ما بيدفع حق الفستان وخلاص ماشيين بتوقفهم وبتقول لهم رايحين فين، وجوزها بيتفاجئ اول ما بيشوفها وبيقول انت بتعملي ايه هنا، وبتقول لهم انا كنت هنا عشان اكتشفت خيانتك ليا، وبتستغرب وبيلاقي ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده، وبيقول لها دي بنت عمتي، وبتستغرب جدا اول ما بتعرف، وبتقول له هي دي ليلى، وبيقول لها هي دي ليلى اللي كنت بقول لك عليها، وبيقول لها انا مش زعلان انا فرحان عشان بتغيري عليا، وبيقول لها كمان انا جبتها معايا هنا عشان اجيب لك الفستان ده وفضلت اشتغل 3 شهور عشان اجيبه لك، وبتتصدم اول ما بتعرف ان الفستان ده ليها بعد ما بوظته خالص، ومن الصدمه كمان ما بتعرفش تتكلم.